السلام عليكم، صباح الخير عليكم. Donc كما كنا نقولوا خاوتنا، فهم السلوك تاع ال jeune سما باش تدريسا يولي يعرف هو كذلك، كما نقولوا يفهم الانسان، يفهم المربي تاعو، وكذلك لازم المربي اذا يفهم الطير، يفهم الطير وقتاش يكون خايف، وقتاش يكون لاباس، وقتاش يكون مريض، بزاف امور. شوف خاوتي، نبين لكم بلي الطير يفهم الانسان، يعني من الحوار، تخاطب بالصوت. خلينا من الاشارات، هو الطير يعتمد، الطيور تعتمد على الصوت بزاف، اغلبية الطيور تعتمد على الصوت، قليل الطيور اللي تعتمد على النظر كيما الجوارح، الجوارح تعتمد على النظر، ولكن كيما نقول الطيور اللي نربو حنا الشحروريات المغردة تعتمد على الصوت، لانها تحوس توصل للسمع، وكي يوصل للسمع هذيك هي لغة التخاطب تاعهم. مثلا خاوتنا تسمعوا فيهم تشيفات، راهم يضربوا تشيفات. شوفوا خاوتي، دوك ندير لهم عفسه تاع تحذير يسكتوا كامل. شوفوا شوفوا خاوتي يضربوا تشيفات، شوفوا يستعدوا. شوفوا الكلام خاوتي، هذا دليل انه كاين خطر. La femelle كي تكون في العش توكل في les jeunes تاعها، كي تكون normal قاعده كتوكل فيهم، كي تسمع خطر واش دير؟ ويط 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 ويط، يسكتوا كامل ويدرقوا ويدوا وضعيه تاع ما يكونش طالق روحو كيما هكذاك، زعما يعاود يرجع رقيق. علاش يرجع رقيق؟ باش ما يبانش. هذه الوضعيه الحسون يتاخذها في زوج امور، كي يحس بالخطر ولا كي يجي راح يرقد، يجي راح يبيت في الخلا، يبدا رقيق، يكلاسي الريش تاعو مليح ويرجع رقيق هكذا باش ما يشوفوش المفترسات. على هكذاك خاوتي انا نقول لكم بلي ما تهضروش قدام المقنين. انا هكا déjà كي راني نهضر راني داير غلطه، ولكن الحمد لله هادو راهم كيما نقولوا بالبدوات، و ان شاء الله ربي يصدقونا. المقنين يعرف، ما تبتبتلوش، ما تدلوش هذيك تاع هكا، ما تبتبتلوش parce que يرفدها اخاوتي، يولي هو كي يشوفك يديرها اخاوتي، ويولي يحوس يتخاطر معاك، لانه انت راك تمدلو الماكله تتمد صاي والو تدريس هذاك الامر. شو نعاودوها لهم خاوتي؟ المهم خاوتي هذه معلومه انا عطيناها لكم باش كاين اللي ما يصدقش خاوتي بلي هذه المقنين يفهم الانسان، حتى انه يتاقلم مع بزاف امور ويولي يفهمهم، اصوات بزاف، حتى المشيه خاوتي. شوفوا والله يا خاوتي كي تكون ما يشوفكش كاع، ما يشوفكش، كي يسمع المشيه تاعك دخلت يبدا يضرب تشيفاط تشيفاط تشيفاط، لانه يعرف المشيه هذيك، هذاك الصوت تعلم عليه. ممكن يدخل الانسان واحد اخر ما يحطش معاه، ولكن الخطوات هو الصوت يترجم، لانه كل انسان عنده خطوات تاعو spéciale في الصوت، وهو يحفظ هذاك الصوت. هكذا خاوتنا قبل ما تجي توكل دير بدوات، دير بدوات تاعك اللي بغيت ترفدهم، وخلي المقنين يسمع هذاك ال chant. كي يسمع هذاك ال chant وتوكلو يولي صاي، يولي يعرف بلي يا ودي كي يسمع هذاك ال chant راح يدي حاجه شابه. على هكذا كيرفد ذاك البدوات خاوتي، وراح يرفد لك ال chant باذن الله. هكذا خاوتنا، ويعطيكم الصحة وربي يوفقكم إن شاء الله، وعم موفق الجميع. تحية إلى الجمعية الوطنية لتقنية الحسون والأنثروبولوجيا. هاي جاني وكل في جان. السلام عليكم.